سلام أبز فيديو أتاسبيتي كيف لتتم بزي فقادان ناب حدا مفرحن زسقون سلام أملخوش تخم زعتوت مودما هيوتا بخمي كم استحلالخن كم استبلاشون كنقرأكم نسخمون كيف لتكم أبال كي تخونو تتنقو سما ميشال يبال ميشال أب هيوتا زقات أما عبيد سقم كاب زخون ودناي صوت عقبتن حقوسن كتركب زي مقالا ينيرو كاب حدا ودي ناب كال ودن نغايرت كوانتا فتنت فتسي ماغن كتحقوسي كالت موخدا بخلطش حنا ربعتن كما قطع فرنجي نخمزياتهم زولو أو تصطاوي هيوتهم دستنياتات زيكون سبات نمحقاسن عقبتن ما هبن توحيلو سلسلة عايشة وان تيست زبهال تكال تسمع إذا تكال زي كابل على كفر جيرو سبات زحقوسن سنة أمره وحاجة زهبن تكال يمثل مبر وشتوغن نسيت زسجدلون زمن لخولهم بوتا إنيرو أتسأجم جن نحدش تزموت سبات إذا مسترزي فتسيمو ينكرمني بيشال بتزقات ما زنبرة نجار حقوس تسلا زي نبرت إزوات هذه كحجزنيو إلى حسيبا نفت مجمرتا سبسوا أمكدت تاني مجمريا سبسوا بنات أنيرة كل نجار صبغن فتسمن مسيلي ترايا وتم أوزن ورو سبات دما نبور كم زخنة مود ما نساتهم ون كم زعينة سمعت كم سمعهم نجاروا وسيهم دما إحنا إن رجعنا نحجز له فلي من قد لنا بوجرنا كنحجز سكينة إلهم أمنوها ميشال الشيلا ختم كرة تسمع معت مو غدا تداليهم كتصوعوها كلو تزدلي تودستا رخيبة جن تستحقوسات اللي من قدي نبينهم زقبر زي كونس 4-5 تأكيوم كبيوم إناتن كفواز قبروه نميديا كوا زي بقى بتعمز الساقن زي قبون من قدي نيرو ميشال جن أبي هو تابو ديل وازن ورا نجار كم زمل سلة تسمعها بزن نجار زت تاليلا مصام كتسلت اتزغرم إذا تكالزي نايت صوتا أملخو ويدما سيطانوا أملخو وش تخم زلوه ميشال من مفلطين بران نساتهم هو ناي نجاروا مسجزي جن استتكال زلوا متأسسار كم معتنا زي دخله نوح كي صنحت جن كفليت كتكفل كم زلوا تنجرا اتزغم جن كفليتو ود إنيرو ترى كفليت كتكفل أو سومن كاب 500 كساب 600 دولار نورمال المقصال دما 4000 دولار مولئ جايد كجبريل كنت دلي خدمة كاب 10 كساب 13 دولار يحطو نيرو نايز امنت زي أبال كتكون دما بتغللا 14 دولار كتكفل نيروا ميشال ناقشت تمهارو نامهرت ترى حجازيت مهمري سلازي نبرت إذا خلو قرشي فتسيمو ينبر كن كابز نجار زخطوات سلازي كالتن سلازي لمرتون كمي جيرا خاط سلخل إلى كتحسب كلا أتتكال بعلو بزهو فولي لقاح ويدما ناي لقاح انقدوت كتأتو كم تخيل بعلوم نجاروا نسا دما مولو بمولو كتأتو سلازي دليت سرحة قواريتا سوام كتنبر جمرت أتتكال بعلو ناي بعلوم منبر بوتا هيبوهم بحواري مزنورو كيف لتت دما نساون كالوت سبات كتسبخن كتمتسنون جمرت إذا بوتازي حقوس نزيكونكم سبات حقوس يهبيو النابلة دما تسبخ نيرا إذا تاريخ زي زمزاخلكم نزانت وزي أكتردو إلي حجي سبات كاب إمناتكم وزاق قورخم بوزح من قديم وزيهم ميشالون توسخ سبات كتمت سخلا نسانو على إذن قرزي هيمانتو أمرخم مخانو سلزي تفلتن سبات المئمان منم أيز أقمان نيرو أتوم راحت دما صبق صريحي إنابلو يعوي وانورو أتوانا متصادقن أبلعلين دادرارو بزح عدان نخلو أي قبر نيرو إذا دما كابتتكال بقليل نخيط وزق مفنترا أي نيرو أتوم راحتي ميشال كابز عنكيل كتوزق خمزي تخل درقز أنيا تتمسكونو إذا تكال زي نأملخو ترأي تتايشو نملخو دمائنا إلهم اتحق نقروا توم سوات بزقتا وسوس تتحيزهم بقرشي تأسيرهم كي حسوبو نايت امنات أكال يخون اللهم مالتي اتزقرم تكينكم جن إذا يكون النيرو كلا حدش سبك تمتسكلا كابتزلوا عدا ويدما لقاح يقنس اللانيرو سلازي وش تسلو سوات تعزيهم زنوريهم كأوكن واتسينا انتولون اتبوتا بسم تكال ويدما بسم تدرجيت سلة مزقبة منقستي بمنم تأمرك حق زمي يخدن فقاد زلنا تكالينا يوم زولو اتعباي كند مراحيت إذا امنت زي نيكول تبال نيكول حدش تهبتمات أوالاتكم أتخلو اتوم وش تزلو عدا زلو مسوات بزي فقادهم مستم حدش سبات كدقسو تأزز نيرا
ፍቓዶም ኣይሕተትን እዩ ምኽንያቱ መጀመርያ ክፍርሙ ከለዉ ንዝኾነ ፀታዊ ፀገም ክንፈትሕ ዝመፀ ሰብ ክንሕግዝ ፍቓደኛታት ኢና ኢሎም ስለ ዝፍርሙ ዝነበሩ እቲ ዘስቅቕ ነገር ድማ እዚ ነገር እዚ ክግበር ከሎ በሪ ተዓፅዩ ንበይንኻ ዘይኮነስ ኩሎም ኣባላት ተኣኪቦም እናረኣዩኻ እዩ ዝግበር ነይሩ እዚ ካብቶም ብጣዕሚ ሰይጣናዊ ዝገብሮም ነገራት እቲ ሓደ እዩ ነይሩ በዚ መንገዲ እዚ እቲ ትካል ንነዊሕ ግዜ ሰርሐ መወዳእታ ግን ኤሪስ ዝተባሃለት ጓል ናብዚ ትካል ተፀንበረት ንሳ እውን ከምዚ ዓይነት ኣምልኾ ምዃኑ ብምንም ኣይፈለጠትን ነይራ ምስ ፀንሐት ግን ምስ ሰባት ክትደቀስ ክትጥየቕ ከላ ፈፂመ ኣይደልን እናበለት ግን ሰማዒ ስለ ዘይነበረ ብዘይፍቓዳ ፀታዊ ዓመፅ ወይ ድማ ጥቕዓት ፈፀሙላ ኤሪስ ግን ቅርሺ ስለ ዘይነበራ ዕዳ ውሽጢ እውን ኣይኣተወትን ነይራ ንኽሲ ዝኸውን እኹል ገንዘብ እውን ነበራ ስለዚ ወፂያ ናብ ቤት ፍርዲ ኸደት ጽቡቕ ጠበቓ ሒዛ ስለ ዝኸሰሰቶም ፍርዲ ቤት ኣሸኒፋ $400,000 እውን ከም ትረክብ ተገበረት እዚ ክሲ እዚ ነቶም ውሽጢ ዘለዉ ዝተወሰነ ተስፋ ሃቦም እቲ ትካል ድማ ንግዚኡ እቲ ቁፅፅር ኣተሓላለኹ ምስ ገለ ደቅስ ምባል እውን ኣቋሪፁ ድሕሪ እዚ ነገር እዚ ሰባት ምምፃእ ስለ ዝጎደሉ እቲ ትካል ባዕሉ ዘፋልጥ ጋዜጠኛ ደለየ ሓንቲ ጋዜጠኛ መፅያ ክተፅንዕ ከላ ግን እቶም ውሽጢ ዘለዉ ሰራሕተኛታት ሓቂ ክነግርዋ ጀመሩ እታ ጋዜጠኛ ናፍታ ዝኸሰሰቶም ኤሪስ ከደት እሞ ናብ ሚሻል እውን ከደት ኩሉ ሓበሬታ ኣኪባ ድማ እዚ ትካል እዚ ናይ ሰይጣን ኣምልኾ ምዃኑ ንሙሉእ ህዝቢ ቃልዕቶ ህዝቢ ክቃወም ምስ ጀመረ እቶም ውሽጢ ብዕዳ ተታሒዞም ዝነበሩ ሰባት እውን ዘይሮም ክኸስዎም ጀመሩ እቲ ትካል ድማ ካብ ሕጂ ንድሓር ብኦንላይን ጥራሕ ኢና እነምህር ኢሉ ስርሑ ናብ ኦንላይን ቀይሮ እታ ቀንዲ መሳርሒት ኒኮል ድማ እቲ ትካል ብ$12 ሚልዮን ንኻሊእ ሰብ ሸይጣቶ ክትሕባእ ፈተነት ንንባዕሎም ተበታቲኖም ማለት እዩ ግን FBI ክከታተላ ፀኒሑ እኹል መርትዖታት ኣኪቡ ብ2023 ከም ኣቆፃፅራ ፈረንጂ ሒዙ ናብ ቤት ፍርዲ ኣቕረባ ቤት ፍርዲ ድማ ንሰባት ብዘይፈቓዶም ፆታዊ ጥቅዓትን ማእሰርትን ብምፍፃሞም ንኒኮል ናይ 9 ዓመት ፅኑዕ ማእሰርቲ ፈረደላ ምስኣ ዝነበሩ መጋብእታ እውን ብሓደ ተኣሲሮም እዮም ናይዚ ቪድዮ መደምደምታ እንታይ ይኸውን ደቂ ሰባት ናብ ዝኾነ ነገር ቅድሚ ምእታውኩም ኩሉ ግዜ ሪሰርች ምግባርን ድሕረ ባይትኡ ምፅራይን ኣድላይ ከም ዝኾነ ካብዚ ቪድዮ እዚ ተማሂርና ኢለ ይሓስብ እዚ ታሪክ እንድሕር ፈቲኹሞ ቪድዮና ላይክ ብምግባር ቻናልና እውን ሳብስክራይብ ብምግባር ንቐፃሊ ብሓሪፍ ትሕዝቶታት ክንራኸብ ኢና ብሰላም ፅንሑ